هم ببيتي عندي عقال لي هسه تلبسونه، وبعد كنتوري بيه هدوم لي هسه تشوفون، وبعد بيتي عند مكان. فكأنما أهلك لم يحزنوا وكأنك لم تكن بين الناس. اي والله سيا عتي تدفنوا كأني بأحبابي على حافتي قبري. كشفنا عنك غطاؤك فبصرك اليوم. بعد الروح هذه شنو تنظر؟ كأني بأحبابي على حافتي قبري يهيلون علي التراب ودموعهم تذري. ألا أيها المذري علي دموع العين، ستعرض يوما عني وعن ذكري. شي شوف ويا تراباي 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 هل كشفوا اللحد زي الكشف اللحد زيحوا تراباي تراباي وعليكم عين خلو. ويا ترب تراباي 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 تديرون الوجه وانا تراب تراباي احس ظلم القبر موحش علي. شنو بن موقف واويلا. ويا يا غالي يا غالي يا غالي يا غالي انا اشتاقيت لك بويا يا غالي. ويا البيت خالي البيت خيال انا منك صفا والبيت خالي. ويا يا عز ودلال يا عز ودلال انا لي شرحلت يا عز ودلالي. ويا قعدات الاخوان قعدات الاخوان اظن خلصت بعد قعدات الاخوان. ويا نفرش الديوان نفرش الديوان انا قل المن بعد نفرش الديوان. احس بيك. ويا للفاجد اخوان للفاجد اخوان انا حل وقت البكي للفاجد اخوان. يقولون الابو فيته كبير انا والفاجد ابو ما يشوف غيره. انا الله يساعد الفاجد نصيره تصير الدنيا كلها قبال حيره. شلون بزينه وويلا. توقف على الحسين، شو تسولف وياه؟ قل له واتوادع وياك، واتوادع وياك يا خي، وجيت اتوادع وياك ويا وانساك، وانساك انا لا تنسي حسين، وانساك. خويا يا ابن امي يا لا تموش بالهون، موش بالهون، انا الفاجد عزيزه موش بالهون. والله تعمل عيون، تعمل عيون، يهد الحيل بويا ويعمل عيون. انا شلون ترضون انا بذله واضم، شلون ترضون؟ يا لت شلون حايله، شلون حال انا الفاجد اخي، شلون حاله بويا؟ بس الهم بقى له، بس الهم بقى يا له، والله ما حلا يا له، ما حلا له النوم، والله ما حلا له. يا عيني يا عين تنطري ما بين الدروب، يا عين تنطري ما بين الدروب، لك يا عين أدري هواي غياب، اصبر على الجرم وهذا مكتوب، مكتوب، وادري مو سهل بفراق الاحباب. اظل انطر والتاني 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 والتاني، اظل انطر والتاني العمر كم دوب، واظل اسود يا ابويا لابس الثوب، مثل شمع القلب من فرقتك ذاب، لك حن الدليل يا اغلى محبوب. هاي زينب ام المصائب، ها لكن للفاقد والده خلي يتأسى بزينبها، خلي يتأسى بالحسن بالحسين عندما فارقوا امير المؤمنين. هاي للفاقد ابو ارد اقرا لك، ها للفاقد صويحبه، للفاقد اخي، شي يقول له؟ شو تحاكي ابوك؟ شو تسولف وياه؟ تقول له تعودنا تعودنا عليك السكت اللي يبجون بويا. تعودنا عليك السكت اللي يبجون، تغير طبعك وصاير تبكينا يا ابويا. عفت لنا اسم. عفت لنا اسم بين الخلق موجود، ولد فلان ذولا وسولفوا بينا يا ابويا. آخ بويا، آخ بويا، آخ بويا، آخ بويا، آخ بويا، أنا عميان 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 على الزينين عيني. اي والله الزين ينبكى عليها. شو تحاكي بعد؟ شو تقول له؟ تقول له كل مصباح، كل مصباح عيد نعايدك جن. مو من كان يجي العيد تجي وتشوفه وتسلم عليه. كل مصباح عيد نعايدك جنا يا، وصار العيد عقبك ما يلوقن. أدري الموت أدري الموت حقه، أدري كنا نموت، بس قل لي فراغك، قل لي بس قل لي فراغك بيش أسدنا يا أبوي. أدري الموت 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 حقه، أدري كنا نموت، بس قل لي بس قل لي فراغك بيش سدنا يا ابويا. ناموا بالتراب، ناموا بالتراب، واللي يسوون العتب ناموا بالتراب. انا واركض على الباب، انا واركض على الباب، تندهن الصور واركض على الباب يا ابويا. بعد شو تقول لها؟ تقول لي يا ما يا ما يا بعشيردها يا ابويا، بعشيردها ابويا القعده وياك 7 ايام وانت لم ترى والدك. ها 7 ايام ما شايف ابوك. تقول له بعشيردها ابويا القعده وياك وياك وياك، ويرد ما اظن بعد ذاك الوقت ذاك. مرة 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 يا البجفاك بيش اقنع الروح وحتى تنساك. يا ناس يا ناس يا ناس يا ناس يا ناس، ترى اللي يبكي على ابوي الرايد لعيون يا ابوي. يقول لك ليش تبكي على ابوها؟ ليش تبكي على عزيز على قلبك؟ يلا وين وياي، وين وياي يا الفاقد ابوك. ها يا ناس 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 يا ناس، ترى اللي يبكي على ابوي الراد لعيون عيون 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 يا ابوي. انا يراد لعيون، يراد العيون، انا حتى الصخر والقاع يبجون يا ابويا. انا اكون ببجينا، اكون ببجينا، الخلق يدرون يدرون، انا جاي قاعدة والغافين يبجون يا ابويا. شو تحاكي ابوك؟ ها شو تقول له؟ تقابل صورته تسولف وياه، تقول له ظلن بالهدوم، انا ظلت بالهدوم، ظلت بالهدوم بويا، يا ريحتك ظلت بالهدوم يا ابويا. وين شي مهكلي يوم، ونشمحك اليوم مثل الورد، وينشمك اليوم. راح يألمك هالبيت ها بويا، يبات ملجوم، انا يبات ملجوم، ترى الفاجد ابو يبات ملجوم. تبوع على صورة ابوك ها، تسولف وياه، ايش تحكي وياه؟ شو تقول له؟ تقول له انا بس الصور ما بين يدي، انا راح لابو وابعد حلي يا ابويا. اتاني اتانيك ما بيك جاي، راح يجيك يوم الاربعين تروح على قبر ابوك توقف شلون زينب من وقفت على قبر امير المؤمنين. هيك اريدك تقعد يم القبر تسولف ويا ابوك، شو تحاكي؟ شو تقول له؟ تقول له ما يرضون بويا، ما يرضون، ما يرضون، ما يرضون حفرك واعرف شلونك، نفس ذاك الوجه لو غيرت لون. بويا ما يرضون حفرك واعرف شلونك، شلونك نفس ذاك الوجه لو غيروا لونك. بعدك مبتسم لو بالحلق تربان بويا، ترى الميتين يمك ما يعرفونك، هم بعدك تحن الجمعة الخوان، الخوان، الخوان بويا بويا بويا. بويا هم بعدك تحل الجمعة الخوان، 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 الخوان. تقول له وياهم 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 يا دهر شوية كف عنهم. أنا وياهم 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 قضوا قضوا خلافهم عقل، وياهم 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 أنا بيدي بعد عيني، وأنا دير الوجه أبويا عقبك ها، بيدي بعد عيني عيني عيني. تراهم هلي وبيوتهم حدر الوطي. بعد شو تقول له؟ شو تسولف وياه؟ بعد شو تسولف وياه؟ شو تقول له؟ تقول له اريدك تنتبه وياي، ها سولف وياه بهالكلمات هاي. اي والله شق القلب. تقول له لا طفل يمر بالعين ولا ملقى ولاقيهم، كانوا كل مسا ومصباح يلاقون ولاقي. انا يا مايلة يا مايلة يا مايلة يا مايلة يا مايلة الدنيا ويهنا يا ابويا. اكو وصية اريد اقراها عليكم، ها هاي الوصية من الابو للابن. شوف شي وصي شيخ جزاء الله خير، ذكر لنا خدمة الحسين. ها شوف الميت شي يوصيك، شوف والدك اخيك، ها شوف شي يقول لك. تقول له ابويا انا مشتاق لك، انا ابكي عليك، انا اريدك، ها ابويا ارجع لي. عيش ويا هالكلمات هاي، اسمع شي يقول لك. يقول لك ما نقدر نرد ردود يا ابويا اعذرونا، واحدنا 7 طبقات التراب والحاصر متونا يا ابويا. ما ونحب حسين واريد انكم تخدمون. إيه وهم بيتي عندي عقال لي هسه تلبسونه، وبعد كنتوري بيه هدوم لي هسه تشوفون، وبعد بيتي عند مكان لي هسه تفرشون. شو يقولوا للولد؟ ها يقولوا له فراشك فرشنا، فراشك فرشنا يا بويا صار الليل وفراشك فرشنا بويا، بويا وضيعينا انا وضيعينا طولك ويا ربعك ويا خوتك ضيعينا. انا وين يلقاه، انا وين يلقاه، انا وين يلقاه المضيع عزيزه وين يلقاه.